وقلت إن مت انتبهت، لدي ما يكفي من الماضي وينقصني غد. سأسير في الدرب القديم على خطاي على هواء البحر، لم رأة تراني تحت شرفتها، ولم أملك من الذكرى سوى ما ينفع السفر الطويل. هذا البحر لي، هذا الهواء الرطب لي، ومحطة الباص القديمة لي، ولي شبحي وصاحبه، وآنية النحاس، وآية الكرسي، والمفتاح لي، والباب، والحراس، والأجراس لي، لي حذوة الفرس التي طارت عن الأسوار لي ما كان لي، وقصصة الورق التي انتزعت من الإنجيل لي، والملح من أثر الدموع على جدار البيت لي، واسمي وإن أخطأت لفظ اسمي بخمسة أحرف أفقية التكوين لي، ميم المتيم والميتم والمتمم ما مضى، حاء الحديقة والحبيبة حيرتان وحسرتان، ميم المغامر والمعد المستعد لموته الموعود منفيا مريض المشتهى، واو الوداع الوردة الوسطى، ولاء للولادة أينما وجدت، ووعد الوالدين، دال الدليل الضرب، دمعة دارة درست، ودوري يدللني ويدميني، وهذا الاسم لي ولأصدقائي أينما كانوا، ولي جسدي المؤقت حاضرا أم غائبا، متران من هذا التراب سيكفيان الآن لي، متر وسبعون سنتيمترا، والباقي لزهر فوضوي اللون يشربني على مهل، ولي ما كان لي أمسي وما سيكون لي، غدي البعيد وعودة الروح الشريد، كأن شيئا لم يكن وكأن شيئا لم يكن. كيف مللتني يا صاحبي وخذلتني، ما نفع حكمتنا بدون فتوة، ما نفع حكمتنا، على باب المتاهي خذلتني يا صاحبي فقتلتني، وعلي وحدي أن أرى وحدي مصائرنا، ووحدي أحمل الدنيا على كتفي ثورا هائجا، وحدي أفتش شارد الخطوات عن أبديتي. لابد لي من حل هذا اللغز، أنكيد سأحمل عنك عمرك ما استطعت وما استطاعت قوتي وإرادتي أن تحملاك، فمن أنا وحدي؟ هباء كامل التكوين من حولي، ولكني سأسند ظلة العاري على شجر النخيل، فأين ظلك؟ أين ظلك بعدما انكسرت جذوعك؟ قمة الإنسان هاوية، ظلمتك حين قاومت فيك الوحش، ظلمتك حينما قاومت فيك الوحش، بامرأة سقتك حليبها فأنست واستسلمت للبشري، أنكيد ترفق بي وعد من حيث مت لعلنا نجد الجواب، فمن أنا وحدي؟ حياة المرء ناقصة، حياة الفرد ناقصة، وينقصني السؤال، فمن سأسأل عن عبور النهر؟ انهض يا شقيق الملح واحملني، وأنت تنام هل تدري بأنك نائم؟ فانهض دفى نوما، تحرك قبل أن يتكاثر الحكماء حولي كالثعالب، كل شيء باطل، فاغنم حياتك مثلما هي برهة حبلى بسائلها دم العشب المقطر، عش ليومك
لا لحلمك، كل شيء زائل، فاحذر غدا وعيش الحياة الآن في امرأة تحبك، عشت جسمك لا لوهمك، وانتظر ولدا سيحمل عنك روحك، فالخلود هو التناسل في الوجود، وكل شيء باطل أو زائل أو زائل أو باطل.